بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام حباباتي، اليوم جيتكم بهذا الفيديو اللي فيه تريده تاع الطاجين ولا الشواط كما نقولوا له هنا في قسنطينه. انا هنا بعد ما بليت العجينة تاعي وحطيتها ترتح وعجنتها، طلقتها بالماء حتى ولات طرية خلاص نقدروا نلوزوها. هنا راني نلوز فيها هاد العجينة، رانا نستعملوها للتريده تاع الطاجين، للشواط، للمشلوش، المسمنات، راهي فيها عده استعمالات هاد العجينة. انا اليوم راح ندير الشواط معاكم، حنا نقولوا له في قسنطينه الشواط. هنايا بعد ما لوزتها هنا رايحة نبدا نخدمها بالحبه. وهنا ناكدوا على الحراف نتاع العجينة، هنا نطلقوها مليح باه ما يبقاوش الحراف تاعها خشان، كي نحطها طيب ما تجينيش خشينه، تجيني ورقة خفيفة حتى يبانو يديا فيها. هنا نهزها من ال plan travail نحطها في الطاجين الطيب. نحط انا بالوحدة، نركبهم فوق بعضهم بالوحدة، نطيب نركب فوق بعضهم. هنا راني درت هنا ثلاث طبقات، نتوما كيما تحبوا ديروا 3، تحبي ديري 4، كيما تحبي. المهم تكون هنا العجينة طايبه مليح. من العجينة تاع الشواط ماهيش كيما العجينة تاع المسمنات نتاع المشلوش، ماهيش كيف بعضها. هنا نطيبها مليح. هاني طيبتهم وجدتهم، شافوا كيفاه نطيب بالوحدة ونحط الهين. كاينين في مناطق اخرى يقولوا له البرنوس. هنا بعد ما وجدتها راني فتت فيها، راح نفتتها هنا. ما نديرش الورق تاعي رقاق، انا درتهم شوية كبار. كي نهزوها بالفرشيطه تتهز. الشواط اكله لذيذة يحبوها ناس الشرق، يعني في الجزائر كلها، يعني رانا نحبوها. هنايا بعد ما حطيت اللحم الدجاج تاعي في البرمة مع السمن مع الزيت، نخلي اللحم تاعي والدجاج يطلقوا العصاره هذيك. وهنا ضفت لهم البصله، قصيت البصله قطع. انا هنا رايحة نصفي، مانيش رايحة نرحيها، رايحة نصفي البصله تاعي. زدت ضفت لها ملعقة كبيرة تاع الطماطم، طماطم مصبره، نزيد نحطها معاها تتقلى باش تنحي لي هذيك l'acidité هذيك اللي فيها. نزيد نحط ملعقة كبيرة تاع، ماشي كبيرة بزاف، نص ملعقة تاع فلفل اسود، فلفل الكحل، والملح نملحوها باش تجينا كي طيب اللحم تجي بنينه. انا هنا ما حطيتش الحمص، نتوما حطوا الحمص تاني فيها. هاي هنا بعد ما تقلات لي، شوفوا كيف جات. انا بعد ما تقلى نمرقها، نخلي الحمى تاعي طيب. شوفوا هنا المرقه كيف جات، خاطره لابيه حمراء، جات بنينه تسخف. هنا كنت حطيت التريده تاعي بعدا تفور، وبعد ما فارت نفوروها مرة برك، juste ما تسخن برك، ما نخليوهاش تفور بزاف تولي عجينه. انا راني نوجد فيها بال plat تاعي، راني نسقي فيها. واش نقول لكم البنات، جات بنينه بنينه تسخف، تشهي والله العظيم تشهي. اكله تقليدية جزائرية. هنا راني وجدت ال plat تاعي، جات بنينه. شوفوا كيف جات العجينة تاعها، جات خفيفة خفيفة ترعش وحدها. وبصحتنا العشاء وبصحتكم نتوما تاني واش درتو في دياركم. وهاو ال plat تاعي هنا واجد، انا ما نعتلكمش الطابله كاملة، وعتلكم غير ال plat واش درت. ونقول لكم ما تنسونيش ب les j'aime حباباتي.